الله معكم أحبائي. 600 صاروخ في السنة، هذا تقريبا المستوى الذي كانت تدور حوله القدرة الإنتاجية الأمريكية لأحد أهم صواريخ منظومة باتريوت. لكن هذا الرقم لم يعد كافيا. الولايات المتحدة والشركة الأمريكية المصنعة تعملان الآن على رفع القدرة الإنتاجية لصاروخ باك 3 MSE إلى 2000 صاروخ سنويا تقريبا، أي نحو 3 أضعاف. وهنا لا أريد أن أخبركم اليوم أن هناك نقصا في صواريخ باتريوت. هذا الخبر سمعتموه كثيرا. ما أريد أن نفعله هو شيء مختلف تماما. سنضع الأخبار جانبا ونفتح الأرقام والعقود وخطط الإنتاج المعلنة، ونحاول الإجابة عن سؤال واحد: ما الذي حدث حتى أصبحت قدرة تقارب 600 صاروخ سنويا غير كافية، وأصبحت الولايات المتحدة تريد الوصول إلى 2000؟ والإجابة ستأخذنا من مصانع الولايات المتحدة إلى أوكرانيا، ثم إلى حلفاء واشنطن، وفي النهاية سنكتشف أن المشكلة أكبر بكثير من مجرد العثور على بطارية باتريوت إضافية لأوكرانيا. أولا لنبدأ برقم مؤكد. الشركة المصنعة لصاروخ باك 3 MSE أعلنت أنها سلمت خلال عام 2025 رقما قياسيا بلغ 620 صاروخا. ركزوا على الرقم: 620 صاروخا. قبل ذلك كان العمل يجري على رفع القدرة الإنتاجية إلى حوالي 650 صاروخا سنويا، ولكن بحلول عام 2027، أي أن الصناعة الأمريكية كانت أصلا في عملية توسع. لكن في يناير، في الشهر الأول من هذا العام، حدث تحول أكبر بكثير. الشركة المصنعة والحكومة الأمريكية أعلنتا إطارا جديدا يمتد ل7 سنوات، والهدف المعلن هو رفع القدرة الإنتاجية السنوية لصاروخ باك 3 MSE من نحو 600 صاروخ سنويا إلى 2000، أي أكثر من 3 أضعاف. وهذه نقطة مهمة جدا. نحن نتحدث عن القدرة الإنتاجية التي ينوون الوصول إليها. هذا لا يعني أن الولايات المتحدة تنتج اليوم 2000 صاروخ، ولا يعني أن هناك 2000 صاروخ ستصبح متاحة لأوكرانيا، ولا حتى أن جميع الصواريخ التي ستنتج ستذهب إلى الجيش الأمريكي. إنما يعني أن الولايات المتحدة تريد بناء قاعدة صناعية تستطيع في النهاية إنتاج هذا الحجم سنويا. وهذا الفرق مهم جدا لفهم كل ما سيأتي. لماذا باك 3 MSE بالتحديد؟ لأن كلمة باتريوت أحيانا تجعلنا نتحدث عن المنظومة وكأنها سلاح واحد، لكن الأمر ليس كذلك. هناك الرادار، هناك مركز القيادة، هناك القاذفات، وهناك صواريخ الاعتراض نفسها. وحتى صواريخ الاعتراض ليست نوعا واحدا. باك 3 MSE هو أحد أهم الصواريخ الحديثة المستخدمة ضمن منظومة باتريوت، وصمم خصيصا للتعامل مع تهديدات متقدمة تشمل الصواريخ البالستية. وهنا نصل إلى أوكرانيا، لأن واحدة من أصعب المشكلات التي تواجه الدفاع الجوي الأوكراني ليست إسقاط المسيرات، بل التعامل مع الصواريخ البالستية. وقد شاهدنا مثالا واضحا جدا خلال الهجوم الروسي الأخير. أوكرانيا أعلنت رصد 24 صاروخ باليستي من فئة اسكندر ام، وصواريخ مرتبطة بمنظومة اس 400، إضافة 4 صواريخ زيركون. وفي البيانات قالوا لم يعلن اعتراض أي من هذه الصواريخ الباليستية. وهنا تبدأ أهمية باتريوت بالظهور. لكن انتبهوا: وجود بطارية باتريوت لا يعني امتلاك دفاع غير محدود. كل اعتراض يستهلك ذخيرة، والذخيرة تستخدم اليوم تحتاج الصناعة إلى إنتاج بديل عنها. وهكذا ننتقل من سؤال عسكري إلى سؤال صناعي. أوكرانيا لا تشتري، يمكن قول، رف مليء بالصواريخ. هذه ربما أهم نقطة. عندما نسمع إعلان دولة عن تمويل صواريخ لأوكرانيا قد نتخيل وجود مخزن ضخم تسحب منه الصواريخ ببساطة. لكن مع استمرار الحرب لسنوات أصبحت المعادلة أكثر تعقيدا. هناك مخزونات أمريكية، هناك احتياجات الجيش الأمريكي، هناك مخزونات الحلفاء، وهناك طلبيات دول أخرى، وهناك إنتاج جديد يجب أن يعوض ما يخرج من هذه المنظومة. ولهذا تغير نموذج دعم أوكرانيا نفسه.
في البداية شاهدنا الولايات المتحدة ودول أخرى تسحب معدات من مخزوناتها، ثم أصبح التمويل وشراء إنتاج جديد جزءا متزايد الأهمية من العملية. ومن الأمثلة المهمة هناك أحد البرامج التي تحدثت عنها، برنامج بيرد داخل الناتو. في فبراير من هذا العام يعني قال أمين عام للناتو إن هذه الآلية أصبحت توفر نحو 75% من صواريخ باتريوت تحصل عليها أوكرانيا. انتبهوا لما يعنيه هذا، ليس بالضرورة أن الدولة تدفع ثمن الصاروخ، هي الدولة تصنعته. يمكن أن يكون لدينا إنتاج أمريكي، تمويل من حليف، ثم الصاروخ يذهب إلى أوكرانيا. وهكذا أصبح خط الإنتاج الأمريكي يخدم شبكة طلب أكبر بكثير من الجيش الأمريكي وحده. وفيما يتعلق بالأموال، عندما تريد معرفة مدى جدية أزمة صناعية لا تنظر إلى التصريحات فقط، انظر إلى أين تذهب الأموال. في أبريل من هذا العام حصلت الشركة على عقد باك 3 MSE تصل قيمته نحو 4.7 مليارات دولار، والهدف مرتبط بتوسيع وتسريع الإنتاج. لكن باك 3 MSE ليس الجزء الوحيد من قصة باتريوت، هناك أيضا شركات تنتج مكونات وصواريخ أخرى مرتبطة بالمنظومة أعلنت أيضا استثمارات جديدة لتوسيع القدرة الصناعية. وطبعا هذه الأمور مستمرة. ونصل إلى أمر هام أيضا، لو كانت أوكرانيا هي العميل الوحيد لكانت المعادلة أسهل، لكنها ليست كذلك. الجيش الأمريكي نفسه يحتاج هذه الصواريخ، ودول أخرى تستخدم باتريوت وتحتاج إلى تجديد مخزوناتها أو توسيعها. وهناك طلب عالمي متزايد على الدفاع الجوي والصاروخي. وفوق ذلك جاءت الحروب الأخرى لتعيد طرح سؤال المخزونات الأمريكية بقوة. وهنا يجب أن نكون دقيقين، لا توجد أمامنا قاعدة بيانات رسمية مفتوحة تقول كان لدى الولايات المتحدة عدد محدد من صواريخ باتريوت واستخدمت منها عددا محددا وبقي لديها عدد محدد. هذه الأرقام ليست منشورة بهذه الصورة. لكن أحبائي، اليوم نحن أمام إنتاج كان نحو 600 صاروخ ويحاولون رفعه إلى نحو 2000. وبالتالي أيضا سؤال هام، هل يمكن ببساطة بناء 2000 صاروخ غدا؟ هذه نقطة هامة. زيادة إنتاج صاروخ متطور ليست مثل زيادة إنتاج منتج تجاري عادي. لا تستطيع الشركة أن تقرر اليوم أنها تريد 3 أضعاف الكمية ثم تحصل عليها الشهر المقبل. هناك سلسلة توريد، محركات، إلكترونيات، مكونات، مواد متخصصة، موردون متعددون، اختبارات الجودة، منشآت تحتاج إلى التوسع. لهذا الاتفاق الأمريكي الجديد يمتد 7 سنوات، وهذا ربما أهم رقم بعد 2000 صاروخ، أي 7 سنوات. لأن الرقم يخبرنا أن الولايات المتحدة لا تحاول فقط معالجة حرب أوكرانيا الحالية، هي تحاول تغيير قدرتها الصناعية لفترة طويلة مقبلة. ونعود إلى موضوع إيران. حين دخلت الولايات المتحدة الأمريكية بحرب مع إيران الضغط بات أكبر، حيث حرب مع إيران أضافت جبهة أخرى تحتاج إلى صواريخ دفاع جوي واعتراضات بصورة مستمرة، سواء لحماية القوات الأمريكية أو لتعزيز دفاعات حلفاء واشنطن في المنطقة. وهنا تصبح المسألة أكثر تعقيدا. الصاروخ الذي تنتجه الولايات المتحدة لا توجد عليه ورقة مكتوب عليها مسبقا هذا لهذه الدولة أو للجيش الأمريكي أو لتلك، وبالتالي هذه أمور هامة. وطبعا فيما يتعلق بالصفقات، فبداية هذا العام وافقت الولايات المتحدة على صفقة محتملة للسعودية تشمل 730 صاروخا من طراز باك 3 MSE بقيمة تقديرية تصل 9 مليارات. انتبهوا للمقارنة، 730 صاروخا في طلب واحد محتمل، بينما كان إنتاج العام 2025 بكامله 620 صاروخا. وبالتالي هذا يعني أنه في حال جرى إعطاء كامل الإنتاج لدولة واحدة لن يحقق الطلب كاملا. وبالتالي نحن اليوم أمام عدة أسئلة هامة. لماذا انتقلت الولايات المتحدة من قدرة تدور حول 600 صاروخ إلى هدف يصل إلى 2000؟ الرقم أو هذه الأرقام لا تعطينا سببا واحدا، بل تعطينا صورة أكبر. أوكرانيا تحتاج إلى استمرار تدفق صواريخ الاعتراض، الولايات المتحدة تحتاج إلى الحفاظ على قدراتها ومخزوناتها، والحلفاء لديهم احتياجات وطلبات خاصة. وبالتالي إذا استمرت حرب أوكرانيا واستمر الضغط في الشرق الأوسط في الوقت نفسه، هل ستكون 2000 صاروخ
كافية سنويا أساسا؟ وإن لم تكن كافية، من يحصل على الأولوية؟ القوات الأمريكية، أوكرانيا، أم الدول الأخرى؟ وهل أصبحت القدرة الصناعية نفسها نقطة الضعف الحقيقية في الحروب؟ بمعنى آخر، ماذا لو أصبحت الدول قادرة تقنيا على اعتراض الصاروخ، لكنها لا تستطيع إنتاج صاروخ الاعتراض بالسرعة نفسها التي يستهلك بها؟ وأخيرا، روسيا أيضا تعمل على زيادة إنتاجها العسكري، والولايات المتحدة ترفع قدرة إنتاجها من هذه الصواريخ الاعتراضية. فمن يستطيع في النهاية زيادة الإنتاج بصورة أسرع، الطرف الذي يطلق الصاروخ أم الطرف الذي يحتاج إلى اعتراضه؟ وهذا هو السؤال الذي قد يكون أهم من عدد بطاريات باتريوت الموجودة اليوم. أتمنى أن تكتبوا آراءكم في التعليقات، ورجاء لا تنسوا دعم القناة، مشاركة الفيديوهات، وشكرا لكم دوما على كل شيء، وإلى اللقاء بفيديو آخر.